بقيها وتسألوني المرة واحدة. يقول يلا هل لي سكت بمرك كل غير من جاري حارزة ما تدن الرعود هل مشتدة لا نحاها الله رصاص طايش عماري واسم قطرها على الظله واسم حدة يكتسي من فضل ربي كل فج عالي وخير ما طرها وسومة على الثرى الممتدة لا إله إلا أنت يا رب المرايا الباري عالم ما فيك لين الرجل وما في سدة المواقف طيبة هل بلقي ماي شاري ما تعذرها القصيدة اللي مقامي قده يا المرة والله اللي يا المرة والله اللي قبل خلق أهلالي استاهلوا ما فيكم دليل وين أخذ من حده كيف والله استاهلوا فعلكم يسمع قبل لا ينتقل القاري يستند بك من رجال العري بن جده عز يا حزام الأمان وهي بتال إجباري عز يا حزام الأمان وهي بتال إجباري استاهلوا يا عما عين الحريق وما كنتوا ضده والله انكم الخوي مثل السحاب الجاري والله انكم الخوي مثل الحساب الجاري يا من بهيبتكم اللي ما حد جا قده يا مزب بنت الخيب وساترين العاري والوجيه اللي ليا ضد البرات الكده عن الطلق ما يجي الله لا يهيك الله لا يهيك عز يا حزام الامان وهيب تار اجباري الله عينك ابو يا عما عين الحريف وما كنتوا ضده والله انكم الخوي مثل الحساب الجاري استهلون. يا من بهيبتكم اللي ما حد جا قده يا مزب بنت الدخيل وساترين العاري يا مزب بنت الدخيل وساترين العاري والوجيه اللي ليا رد البراء ترتده الحمايا وروس قوم ما بكم مداري في نهاره استهلون. ينعرف بالبد من انتم برده لاعتليتوا من اللي علك لاعتليتوا من علك لاعتليتوا من على اللي كلهبوه بالداري صوت حاضرها وتقلنا لو به مكدة المهار اللي ليامس العنان الطاري تنطح الموت الحمر والخصم يسعى تهدى المهار اللي ليامس العنان الطاري تنطح الموت الحمر والخصم يسعى تهدى قال هل لي لافته مثل رصاص الناري قال هل لي لافته مثل رصاص الناري لانطلق من فؤاد خشم الكلاش برده لافتي بالقرض ما عليكم زود قال هل لي لافته مثل رصاص الناري لانطلق من فوهة خشم الكلاش برده لابتي بالقرض لابتي بالقرض مضرب النحور الفاري ربعي اللي فعلها كل الرجال تعده والنعم الطيبية من القبائل داري أشهد أن نفعوكم يا المرة تتعبنا تضعون سهلون قال هل لي لافته مثل رصاص الناري لانطلق من فوهة خشم الكلاش برده لابتي بالقرض مضرب النحور الفاري ربعي اللي فعلها كل الرجال تعده والنعم الطيبين من القبائل داري واشهد ان بعوكم يا المره ترى تتعبنا من مده انبغينا يا القبائل ندخل التاريخ بهم ما يوقف المري وخلانا على التاريخ ندخل بعدهم